موزة خبز؟ نو خبز موزة. خبز موزة. شوفون عربي مالتي صار أحسن من عليا. شوفوا منو عربي أحسن هسه. أهلين حلوين. هاليوم أنا أريد أسوي فيديو مال مكياج. أسوي كله مكياج كامل بالعربي. أنا ما سويت هاي الشي قبل لأن هذا شوي صعب علي. إلا أنتو شفتوا فيديوز مالتي من قبل، أنتو شفتوا عربي يعني لغة صعبة علي. يعني ما بأي شي يعني مو هالشكل هالشكل مات. انا ما علمت عربي كله واكو وايا كلمات انا ما اعرف. انا راح احاول لان هسه لازم احاول. اذا انا اريد اصير احسن لازم بس اسوي. اول شيء انا راح استعمل وشفو اللي انتم ما سمعتوا هذا قبل. انا خبلت على هذا الشيء كلش حلو، يسوي بشر كلش حلو ونظيف وسموث، كلش يسوي ناعم يعني يخبل. انا من اريد يصير مكياجي كلش حلو اسوي هذا قبل. انا ادري في شيء سبيشل اريد يصير سبيشل اسوي وشفل قبل، بعدين بشرتي يصير كلش حلو. شوفوا هاي بشر مات، بشر ميت كله يروح. بشر سيك سموث. انا بس راح نظف وجهي بعدين ارجع. اوكي هسه انا نظفت وجهي بس خلت شويه ماي بعدين ويا حاولي بس اسوي شكل ما اسوي خيل لان كلش ادي بشر رقيقه. بعدين بس انا راح استعمل هذا مويسترايزر لان بشرني كلش جاف. انا هسه اريد استعمل هذا كلش جديده ما استعملته قبل. هذا اسمه تاتشا هذا ليكويد سيلك كانفاس. ما ادري الا زين بس جديده. بس اخلي شويه. حلو يابا. ابويا دائما يقول حلو يابا حلو يابا يابا حلو يابا. مين يحب هالشي بس ما ادري الا زين ولا. انا راح اول شي استعمل هذا مال نمف بس اخلي شوي اسوي هالشكل. بعدين بس اسوي هالشكل. بعدين انا بس راح استعمل ويا هاي فرشة بس اخلي على كل وجهي. بعدين انا راح استعمل هاي فو فلتر بالماكيادو. ما احب اخلي وايد بس اخلي على وجهي فوق هاي نمف. تقدرون تشوفون يعني بشرتي يبين كلش صحي وكلش ناعم وكلش يبين يعني سموث ولمعة ويعني هيلثي. هذا المكياج ما يروح كل مكان. هذا شنو انا احب حتى يعني اسبح ما يروح كل مكان. هذا أنا بس راح أخلي شوية من هذا over achiever. خلت وايد ما لازم تخلين هالقد لأن وايا pigment بي. أنا أحب كونسيلر ويا وايا pigment وايا لون بي. أنا بس أخلي شوية من بيكنج بودرة. مالتنا ايزي بيك بالبنانا بريد. خبز موزة. موزة خبز؟ نو خبز موزة. خبز موزة. شوفون عربي مالتي صار أحسن من عليا عربي مالتها كانت أحسن من مالتي. أنت تقولوني شنو هذا صح؟ اللي اسمه بالإنجليزي بنانا بريد شنو اسمه بالعربي؟ شلون تقولين هات دوغ؟ كلب حار. كلب هات دوغ. كلب هات. نو دوغ هارت. كلب حار. شوفوا أنا شوفوا لا عربي مالتي صار أحسن من مال عليا. شوفوا منو عربي أحسن هسه. أنا بس راح أستعمل تانتور بس أخلي شوية هنا ما راح أخلي وايد. وأنا أحب وايد أخلي هنا مال كونتور. انتو قولوني بالجوا شنو بنانا بريد بالعربي؟ خبز موزة؟ لو موزة خبز. علياء قالت موزة خبز. I'm just reading it the way it's on the thing. أنا أحب أسوي كونتور مالتي شوية هنا. أخلي شنو أكو بودرة وبعدين بس أدوسه بالبشرتي كل مكان. أنا أصور يعني بشر كلش مهم. بشر حلو يبين غالي. ما لازم نستعملين إشياء غالي بس إلى بشر يعني كلش أكو وايد دهن يعني ما بين مثل ناعم بين مو غالي. بعدين أنا هستعمل هايلايتر. أنا أحب هذا شوية طخ وكلش يعني بين مو صدق. أنا بعدين أحب أسوي كونتور مال خشمي وايد أحب. أنا راح أستعمل هذا من رودايل كونتور بس أخليه هنا على خشمي. أنا سويت خشمي ويا الدكتور بس أنا أحب كونتور يعني لازم أنا أسوي كونتور. بس راح أخلي شوية برانزر عليه. أنا من دوتشي جابانا. أنا يعني وايد أحب أسوي كونتور لأن إذا فد واحد أدهم حتى إذا أدج خشم حلو إلا ما تسوين كونتور بعدين يعني كل شي يبين شوية فلات. أنا بس أخلي شوية من هذا إيزي بيك. استعمل برش صغير وبس. أنا راح أخلي هنا لأن شوية أدي داخل
كلش لأن أعني تعبانة. هسه الساعة 11 بالليل، بس أنا ردت أسوي هاي فيديو، بس أنا كلش تعبانة. أنا راح أسوي هاي مكياج بعدين راح أنام. هسه أخلي هذا شوية أبقى على وجهي، بعدين بس أنا راح أسوي حواجبي، راح أسوي عيوني. أنا راح أستعمل هاي من بنفيت رقم 4.5. أنا ما أخلي وايد، بس شوية. أنا أحب حواجبي يبين بالضبط نفس الشي. بعدين أنا بس راح أخلي شوية من هذا resting boss face على فرجة. بعدين أنا أحب أفرجه فوق. هسه صرت شوية وقت أنا بس راح أنظف هذا كل مكان شوية أنصه صار يعني راح. بعدين أنا راح أخلص عيوني. أنا راح أسوي لوك كلش سهل. أنا بس راح أستعمل مال نود ميديوم. كلش أنا حبيت هالباليت. أنا راح أستعمل هذا اللون ماكو اسم. كلش أحب هذا. بس أخلي شوية حنانة. أنا أخلي شوية كونتور جوا حواجب على كريس حنانة. بعدين أنا راح أستعمل هذا اللون شوية طخ. أهلي هذا بلند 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 حتى كله بين حلو. بعدين أنا راح أستعمل كونسيلر بس على عيوني حنانة، وبس أخلي شوية كاب كريس حنانة. هذا كلش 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 حلو. أخلي حنانة أول شي، شوية أخلي من ذاك اللون طخ. أنا بعدين بس أخلي هذا لون طخ، أخلي شوية حنانة بالكورنر حتى يبين دراماتيك. لازم بلندينج. بعدين أنا راح أخلي من هذا اللون هذا فرشة. بعدين أخلي شوية من جوا، أخلي وايد من جوا. بعدين أنا راح أخلي من هذا اللون طخ بالكورنر حنانة وبالجوا. بعدين بلندينج. بعدين أنا راح أستعمل من هذا وردي لون. it's pretty. بعدين أنا راح أخذ هاي لون كلش حلو اسمه بينك شامبين من ميلتد شادو. كلش يخبل. أنا بس راح أستعمل حنانة. أنا أحب أخلي حنانة. بعدين نفس الشي على هاي مكان. يعني هسه عيوني بين شوية نقع، يعني شوية سكسي. بعدين يعني بس راح أخلي ايلاينر شوية وشوية. أنا أخلي وايد. أنا وايد أحب أخلي كحل لأن أدي وايد مكان حنانة. أنا شفت كل واحد هسه يسوي هالشكل، بس هذا أصليها في الدولة العربي، في الدولة العرب. بعدين أنا راح أخلي من حنا هذا جو ذاك. سوي نفس الشي على هاي عيون. أنا هسه راح أخلص عيوني. أول شي أنا راح أخلي هذا كحل. هذا اللون يبين مثل بشر كلش كلش حلو. أنا بس راح أخلي شوية من حنا هذا على كل عيوني. أنا بس راح أستعمل هاي رموش اسمه هودي. أنا بس راح أخلي هذا. هسه عيوني بين كلش حلو، بس ماكو يعني أي شي على حلقي. لازم أسوي حلقي. هذا اسمه ترندسيتر ليب كونتور. أنا وايد أحب هذا اللون كلش كلش حلو. أنا راح أستعمل هاي لون جيرلز تريب كلش حلو. أنا بس راح أستعمل شوية من هذا الليبستيك مثل بلاش. وبعدين أخلي هذا فوق. هذا اللون كلش حلو، يعني وردي بشوية ذهبي كلش حلو. بعدين بس لازم أسوي شعري لأن شعري يعني شوية صار يخبل. هسه خلصت شعري، ما راح أسوي أي شي بعد وياه، بس فد شي كلش سهل كل شي لمعة. هسه أنا بس راح أشوفكم، أخلي كلش قريب حتى تقدرون تشوفون. هذا آخر مكياج بين كلش مثل لعابة. كل شي بين صحي لأن كل شي شوية أكو لمعة مالتنا. إن شاء الله أنتوا حبيتوا هاي فيديو. ما أدري إلا أنتوا فهمتوا كل شي. إن شاء الله. أنا شوية هذا فيديو كان صعب علي وصار كل شي أخره هسه متأخرة وأنا شوية تعبانة، بس أنا ردت أسوي فيديو كامل مكياج بالعربي. أنا ما سويت هالشكل قبل لأن أنا كنت شوية أخاف حتى ممكن أخربط وكل شي يعني مبين زين. قوليني جوا إلا أنتوا حبيتوا هالفيديو، إلا أنتوا تريدون بعد وشنو أنتوا تريدون وأنا أسوي لكم. أنا أحبكم كلش وايد، وإن شاء الله أنتوا تصيرون سعيدة وايد وايد وايد، وإن شاء الله كلش صحين، وأشوفكم بعدين. مع السلامة حلوين.